السلام عليكم يا البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. كما العادة والعوايد راني طولت عليكم في اليوتيوب، دائما ننسى روحي، mais هاد المرة ان شاء الله حنوعدكم مش راح نزيد نطول. جيت ندير لكم هاد ال biscuit roulé ولا حبيتو تقولوا bûche كما حبيتو تقولوا. donc جيت نوري لكم الوصفة ونشاركها معاكم. حتكون شوية اقتصادية، يعني ماشي حاجة en même temps في متناول الجميع، يعني المكونات تاع اي وحده في المنزل. donc اول حاجة نروحو نديرو génoise. donc انا عندي في الجينواز، حنكتب لكم كلش في صندوق الوصف. انا هنا استعملت 4 حبات بيض، فصلت الصفر على البياض، درت له قرصة ملح، استعملت 3 ملاعق كبار سكر، ونص، ماشي نص، نقولوا نص فنجان تاع زيت، ولا نقول نص فنجان تاع زيت. وتاني عندنا 3 مغارف كبار تاع فرينه ومغرفه كبيرة كاكاو. donc اول حاجة طلعنا هذاك ال blanc d'œuf. انا هنا شوفوا يا البنات، انا حنعطيكم باش ما تغلطوش. normalement هنا ديروا الصفار مع الزيت وتخلطوهم وتضيفوهم لل blanc d'œuf. ال blanc d'œuf هذاك انا هنا كنت مزروبه، الله غالب، مع الخدمة et tout، تما كان راح عليا الحال. ايا خلطت كلش وبديت نضيف في البياض بالعقل، يعني mélangيت كيما نديرو في la mousse، ومن بعد عاود ضفتو لل blanc d'œuf كيما راكم تشوفوا، ومن بعد خلطتو بال batteur parce que راح عليا الحال، كنت مزروبه grave. donc زدت خلطتو هنايا وطلعتو bien، يعني يطلع لكم normal. هذه الطريقة علاش نديرو الصفار مع الزيت ولا نديروهم وحدهم؟ هاد الطريقة باش ما تكسرلكمش الجينواز تاعكم، باش تجيكم طرية، فهمتوني؟ باش دوك تشوفوا كي طيب تشوفوني باللي نلويها بلا ما تكسر. c'est pour ça درت هاد l'étape. donc ومن بعد رحت درت شعلت الفرن 180 درجه، حطيب لكم فيه يا ربي ربع ساعة. كان ال four تاعي سخون. حتجيكم liquide وتقولوا بلي يا ودي هذه كيفاش جاتكم هكا وحتنتفخ et tout. donc انا جيت هنا درت crème pâtissière كيما مداري. دوك نحط لكم الوصفة، معليش ما حبيتش نطول la vidéo. وجيت هنا خليتها تبرد هكاك واحد نص ساعة، ومن بعد زيد جيت درت باش نديرو crème diplomate. هي à la base ديروا الشونتي وحدها تطلع وتضربوا la crème وحدها وتخلطوا. قلت لكم mais انا tellement كنت مزروبه، سما درت كلش على ضربه وخرجت، باش كي عاودت وليت خليته يت congela bien ال biscuit roulé باش كملت les étapes الاخرين. donc انا هاي ليكم crème diplomate تاعي اللي تحصلت عليها. نزيد لها هنا ملعقة كبيرة bombée كاكاو. هنا تحبوا تزيدوا شوكولا، تحبوا تزيدوا اي عفسه راكم حابينها. انا ما زدتش اضافات، حبيتها شوية اقتصادية، على بالي بلي كلش غلا et tout، ماذا بيا حاجة تكون في المتناول تاعكم والحاجة تقعد لكم اختيارية، بالك تعجبكم هكا، بالك تعجبكم بطريقة اخرى. donc قلت لكم طلعتها انا très bien حتى تحصلت على هذا القوام. الماء كان الكيله تاع شونتي بكيله غير ربع ماء بارد. donc شوفوا بعد ما طاب ال biscuit roulé تاعي، normalement هنا يبان لكم باللي راهو طريري، وانا نحب البسكوي يجي طبقه رقيقه. علاش؟ باش ما يغلبش. نحب انا la crème تغلب، ما نحبش انا البسكوي يغلب. voilà، كل وحده واش تحب bien sûr. دوك تشوفوا كي تطويها، راني نطوي فيها ونعاود، ما تكسر ما والو. وشنو انا وين الاطراف نحيت هادوك وين كانوا يابسين، parce que هادوك يتكسروا، سما انا نحيتهم. درت la crème تاعي اللي خدمناها كيف كيف، crème diplomate بالكاكاو. donc جيت فرشتها كاملة على البسكويت تاعي، ونجي نروح نزيد نكمل نعمر الاطراف. donc نقعدو نعمرو فيها ون lisseيو، لازم تكون كامل متساوية، برك هذيك الجهة اللي حن rouleيو فيها البسكوي حنديرها شوية طالعه، باش من بعد كي نغلقو ما تجينيش فارغة في الوسط. voilà، في ال roulé ما يجيش فارغ، يجي معمر. تسمى كيما راكم تشوفونا في الاطراف راني نعلي علي جهة واحدة برك باش يجيني ال roulé تاعي شباب كيما راكم تشوفوا. ومن بعد كملت انا lisseيتو bien. راني حاسه بلي هضرت بزاف، بصح tellement عندي ما شرحت هكا، راني متوحشه كيما يقولوا. donc من بعد كيما راكم تشوفوا اني طلعتها من جهة هكا ونجي نلوي. انا هنا مانيش نزير bien، mais راني كي ندير الطوية تاعي نشد مليح. Voilà، ومن بعد هو اصلا غير ديروه انا نديروه في المجمد، تما غير ديروه في المجمد خلاص. هنا علاش قلت لكم ليسيو، يعني السطح تاعكم يكون مليسي bien باش ما يجيكمش جهة طالعه جهة هابطه، يجيكم كاع كيما راكم تشوفوا هنا متساوي السمك. Donc جيت انا هنايا utilisé la spatule باش نسيي نغطي الجوانب كيما راكم تشوفوا. هنا نزيد انا نسيي نزيد شوية la crème ونزيد نسيي نليسيها، ومن بعد استعملت la spatule هذيك الكبيرة parce que هكا ما ساعدتنيش، خلات لي تدرجات، وانا كان ماذا بيا ما يقعد لي حتى تدرج. Donc تقولوا راكم تخدموا في la bûche تاع الصح. شوفوا شحال تجي lisse، انا نحب هكا العفسة تكون bien finie، نفرح كي نشوفها. Donc كيما راكم تشوفوا هكا، يعني هذا واش درت له، ورحت خدرتها في المجمد، خليتها واحد 3 heures 4 heures حتى جيت عاود وليت ونحيتها من المجمد كيما راكم تشوفوا. Donc هذه هي النتيجة اللي تحصلنا عليها يا البنات. قلت لكم انا خليتها في المجمد، ومن بعد هنا كنشفى لها، راه كانت هنا 10 تاع الليل هكا انا كنت نخدم فيها نكمل فيها. Bon عندي هنا زوج Ambassadeur بيضاء يعني بالحليب، وعندي كحلة noire، وعندي هنا crème fraîche تاع رينا 200 غرام وزنتها. Donc اول حاجة شوفوا كنت عيانه ومزروبه، سما هذا الفيديو تاع الزربه كما يقولوا، وشنو اقتصادي حتخرج عليكم على بالي. Donc هنا درت شوكولا تاعي وخلطت la crème fraîche معها direct، ما استنيتش حتى نسخن الشوكولا وحدها ومن بعد نضيف لها، عفوا la crème fraîche وحدها ومن بعد نضيف لها الشوكولا. سما كيما راهي خلطتهم كامل، وشنو ما خليتهاش بزاف على النار، وجيت هنا خلطتهم. انا خليتها هنا تطلق شوية، وجيت هنا ثاني درت la poche باش تخرج لنا متدرجه. يعني وريت لكم كيفاش قطعتها parce que la douille ما لقيتهاش، حوست عليها الدنيا ما لقيتش la douille تاعي. Donc درت لها هذيك الطريقة جو مزيان الواحد جاي يسلك راسو. هنا بعد ما ذبلنا كاع الشوكولا، انا ما زدتش هنا الزبدة ما استعملت، زدت هذا كاوكاو محمص ودرتو خلطتو مع الشوكولا باش نكلاسيو بها ال roulé تاعنا. والتزيين حيقعد لكم اختياري، انا la crème اللي قعدت لي حنزين بها. Donc انا جبت ال roulé تاعي جامد من ال frigo direct، جبتو لهنا باش نكلاسيه. هذه اجمل اروع مرحلة نحبها، هي هاد المرحلة تاع ال glaçage. Je sais pas pourquoi بصح نموت على هاد l'étape تاع ما كي نبقى نكلاسي يعني la finition. Donc جيت هنا كلاسيت ال roulé تاعي عفوا. Donc ومن بعد نروح نزينوه كيف كيف. في التزيين يقعد لكم اختياري. Bon وريت لكم هنا كيفاش نرفدو les entremets ولا اللي عندكم ترفدوهم بهذه الطريقة. Donc قلت لكم التزيين راح يقعد لكم اختياري. انا استعملت la crème اللي درتها من الداخل، زدت درتها من برا للتزيين، وكان عندي Ferrero Rocher، وكان عندي ثاني noisettes، زدت قطعته noisettes ثاني. وهذه هي يا البنات، نتمنى تكون نالت اعجابكم عفوا la vidéo تاع اليوم، وستناوني في فيديو واحد اخر تاع cake design وفيديوهات واحد اخرين ان شاء الله. مش راح نبخل عليكم بوالو هاد المرة، وانتم ثاني ما تنسوش تدعموني بتعليق ايجابي وتابوني وتبعتوا لصحاباتكم وتبارطاجيو معاهم la recette. وهذه هي sinon تاع الانستغرام. وش نقول لكم، يعطيكم الصحة الايجابية اللي تمدوها لي، والتعليقات الايجابية les messages والتفاعل، وش نقول لكم ال moral يطلع. Donc هذه هي، انا زينتها هنا غير بال Ferrero كما راكم تشوفوا. قسمت الحبة على زوج وزدت noisettes وزدت لها شوية ورق ذهب كان عندي، وهذا ما كان، وقسمت معكم الحبة. donc ولحقنا نهاية الفيديو يا البنات، وبقى على خير في فيديو جديد.